الاخوان، المغرب راه بدل ال passeport، ها هو ال passeport جديد. الغلاف بقى هو هو، زادوا فيه اللغة الامازيغيه. الصفحة كي ولات الاولى، نوري لكم الصفحة الثانية دابا فين كتكون المعلومات ديالك، كتكون فيها واحد التصويره. دابا زادوا واحد التصويره كتكون هنا en face ليها، كتوقع هنايا. المهم هذا هو ال passeport الجديد. ما نقدرش نوري لكم فين كاين المعلومات. اللي بغى يدير التجديد ديالو دابا غيبقى يخرج له هذا ال passeport القديم، صافي ما بقاش. نوري لكم الطريقة كيفاش ديروا التجديد غير من الهاتف ديالكم، بلا ما تمشي للوكاله، بلا ما تمشي لشي واحد يدير لك التجديد ولا يعمر لك ديك الاستماره. كلشي ديرو غير بوحدك، غير من التليفون ولا من الحاسوب. بقاو معايا نوري لكم الطريقة. الطريقة باش تعمر جواز السفر ديالك غير من التليفون ولا من الحاسوب، بطريقة بحال بحال، بلا ما تمشي للوكاله يشدوا عليك ديك 30 درهم ولا 40 درهم. عمرها غير من التليفون ديالك وسير imprimer ها. المهم الرابط ديال الموقع في اول تعليق او في صندوق الوصف، نخليهم لكم تما. غيديك لهاد الصفحه، غتجي تختار الاختيار الاول هنا باش نشريو ال timbre CIE، كتضغطوا عليه، كنهبطوا هنا، كدير اشتري الطابع الالكتروني، كنجيو كنختاروا هذا الاختيار هنا، طابع جواز السفر، لحقاش راه كاين بزاف ديال الطوابع هنا. حنا عندنا ديال ال passeport، نضغطوا عليه، العدد عندي واحد، وها ندير اضافه الطابع، كنكليكيو عليها، كنهبطوا هنا. هنا كتختار واش غتخلصها من البطاقة الوطنية ديال، عفوا البطاقة البنكية، اولا عن طريق الوسطاء، يعني بحال التسهيلات ولا Cash Plus ولا لانا كاش، على حسب اي شركة. مثلا نختار هذه، انا غنخرج هاد الورقة نمشي عند Cash Plus نخلصها. اللي بغى يخلصها من ال carte guichet ديالو يختار الاختيار الاول. المهم انا ندير الاختيار الثاني. هنا كتجي كدير نمره التليفون، هكا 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 هكا، من بعد كتجي كدير هاد الكود التالي كيما مكتوب OMFYG، غيجيك واحد الكود ديرو هنايا، ها هو وصل، واخا 36 38 88 77. كدير تأكيد، كتهبط هنا، كدير تحميل، ها هو غيتفتح معايا صافي. تمشي عند l'agence ولا من application البنكي ديالك، كتمشي كتخلصو عند التسهيلات ولا من ال application ديالك. ها هو هاد ال référence 90 10 93، كتخلصو. من بعد غيجيك داك الكود ديال ال timbre. دابا نرجعو للصفحه ديالنا ديال ال passeport. هادي دابا الاختيار الاول كملناه. دابا الاختيار الثاني كنضغطو عليه، املاء طلب جواز سفرك. كنهبطو هنا استمارة طلب جواز السفر، الراشدون اشخاص تحت الوصايه، القاصرون من 12 حتى 18 سنة، القاصرون اقل من 12 سنة، يعني على حساب الشخص اللي غيعمر. الا كان صغير يدير اقل من 12 سنة، او الا كان كبير يدير الراشدون اشخاص تحت الوصايه، على حساب. المهم داك الكود اللي غيجينا في التليفون غنديرو هنايا، راه فيه شي 16 ديال الرقم. هنا النمرة ديال la carte nationale، هنا التكنية، الاسم ديالك، عاود كتعاودوهم هنايا بالعربية. هنا كدير تاريخ الازدياد ديالك الا ما كانش عندك، يعني كاينين شي ناس بحال الاشخاص اللي كبار ما كتكونش عندهم السنة، عفوا الشهر والنهار، كتسيليكسيوني هنا كيبقى لك غير السنة، الا عنده حيدهم خليهم هكا. هنا كتجي كدير الذكر ولا انثى، هنا فين تزاديتي، هنا البلد الازدياد بطبيعة الحال المغرب. هنا كدير النمرة التليفون والايميل ديالك باش ملي غيخرج ال passeport ديالك غيصيفطوا لك message. Adresse postale، العنوان اللي كاين عندك في la carte nationale كيما مكتوب بدون خطا. هنا كدير المدينة ديالك، هنا code postal ديالك، هنا país هي دير المغرب. هنا كتجي كدير code captcha، من بعد كدير التاكيد، غيعطيك التحميل ديال ديك الاستمارة. كتخرج منها ال double، غيخرجوا لك جوج الوراق، انت خرج منهم ال double، وغدير فوتوكوبي ديال la carte nationale. الا كان عندك ال passeport قديم دير له جوج فوتوكوبي، وغتحتاج جوج تصاور. Timbre راه 500 درهم اللي يساوي، وتمشي تدفع. صافي هادشي اللي كاين. من 10 ايام حتى ل 20 يوم غيكون ال passeport ديالك واجد. عاود راه كيختلف من منطقة حتى لمنطقه. المهم، الا عجبكم الفيديو ولا ما فهمتوش شي حاجه، خلوا لي تعليق هنايا وشكرا.